السلام عليكم. مرحبا بكم معنا في هذه الحصة التعليمية دائما اللي متعلقة بالدروس في اللغة الفرنسية. في هذا الكور هذا ولا في هذا الدرس هذا غنحاولوا نكتشفوا يعني فوقاش نستعملوا ا او بيان ا ابوستروف او بيان اس او بيان اش. دائما وابدا كيتخلفوا لنا كما كان النيفو ديالنا في اللغة الفرنسية. هاد أربعة إذا قلنا الحروف ولا بيان ليمو بيان الأدوات دائما كيوقع لنا واحد الالتباس فوقاش نستعملوا فوقاش نستعملوا ابوستروف، فوقاش نستعملوا اس، فوقاش نستعملوا اش. اوكي. في هاد الكور هذا غنشوفوا شنو الفرق بيناتهم، فوقاش كنستعملوا كل وحده فيهم. اوكي. قبل ما نبداو دائما كنذكروا بان هذا الدرس هذا هو درس تابع من واحد السلسله، يعني السلاسل ديال المبسطة في اللغة الفرنسية اللي كنعتمدوا فيها على طرق سهلة كنجمعوا بين الدروس النظرية والتطبيقية، يعني العكس طريقة التعلم العادية اللي ديجا كاملين قرينا فيها. اننا كنا كنقراو مثلا القواعد ياك، ومن بعد ملي كنجيو نطبقوا ولا كنجيو نهضروا ولا كنجيو نقريو وليداتنا كنجبروا راسنا اننا حنا عارفين القواعد بحق التطبيق ما كاينش. اوكي. ودائما علميا يعني اذا قريتي شي حاجه وما طبقتيهاش يعني في واحد المده وجيزه دغيا عاد ننساها. اوكي. كنحاولوا نجيبوا في هذا الكور مبسطين صغارين، ما كيكونش الكور بزاف باش ما نعطيكمش واحد كم المعلومات كبير غادي نساوه دغيا ياك. كنعطيو دائما واحد ليدي واحد المشكل كاين في الفرنسي كنحاولوا نعالجوه بطريقه سهله بسيطه، باش ديك الفيديو هذا كتحاول تعاود تشوفه المره الاولى والمره الثانيه والمره الثالثه وعمرك ما باقي تنساه ان شاء الله. السؤال، هاد لا فورماسيون من موجهه؟ هاد لا فورماسيون موجهه لجميع الفئات، سواء اللي عمره ما قرا الفرنسيه او بيان اللي عنده واحد النيفو الفرنسيه بسيط، مثلا واحد ما كملش قرايته وفي نفس الوقت كيحتاج اللغه الفرنسيه، اذا مشى سفر، اذا مشى من محلات، مشى ليروست من مطاعم، خاصو يقري وليداتو مثلا يراجع معاهم، كيجبر مشكل. يعني مشكل باش ملي كتجبر مشكل مع وليدات واحد المشكل كبير بزاف، دائما يعني خصك تمشي نتينا الدروس، يعني الدروس الدعم. واخا الدروس الدعم خصك ضروري تكون نتينا اولا انت عارف لاباس باش كتقدر توجه وليداتك وتصلح لهم تراجع معاهم. هذا الكور هذا كنعاود انه موجه لجميع الفئات، سواء انك قريتي الفرنسيه وباقي كيوقع لك مشكل في هاد ليمو هادو او لو بيان هاد اللي تاخذوا فوقاش تستعملوا، سواء قريتي الفرنسيه وما كملتيش القرايه ونسيتي ديك الشيء اللي قرينا، وبيان عمرك ما قريتي الفرنسيه عندك واحد لاباز كتفهم شويه ولا الفهم قليل بحق ما كتعرفش فوقاش شنو الفرق بين هذه ولا هذه. اوكي. دابا ندخلوا في الكور. اول حاجه نشوفوا هي لو فيرب افوار. لو فيرب افوار au troisième personne de singulier, c'est-à-dire الغائب. هو لو فيرب افوار في لو بريزون، في الحاضر ياك، ملي كنهضروا يعني يعني كونجوغي في لو بريزون. ملي كنكونوا كنهضروا على شي واحد غائب كنستعملوا مثلا فانا نشوف هذا ليكزومبل اللي كاين دابا. كاين عندنا الى اون ميزون. شنو المعنى ديالها بالعربيه؟ لديه منزل. كنهضروا على شي واحد هو اللي هو غائب اللي كنقولوا لديه. اوكي. اون دو بان، صافي، اون دو بان، لدينا خبز. اوكي. cela a de l'importance، c'est-à-dire إنه مهم. A-t-il pris ses médicaments؟ A-t-il pris ses médicaments؟ دابا جات في الأول حيت هو سؤال، ودائما السؤال الفرنسية كنكتبوها في الأول. هل تناول الدواء؟ A-t-il compris la leçon؟ هل فهمت الدرس؟ اوكي. هل فهمت الدرس؟ سمحوا لي، هل فهمت الدرس؟ A-t-il compris la leçon؟ يعني هل فهمت هي الدرس؟ اذا كنهضروا على الغائب كنستعملوا فهاد لا بارتي on peut conjuguer، on peut remplacer par ave et la phrase reste correcte. c'est-à-dire مثلا نقدروا هاد نستعملوها عاديه في لو بريزون، ou bien اذا كنا كنهضروا على الغائب نقدروا نستعملوا لو فيرب avoir ونكونجوغي في لامبارفي. c'est-à-dire مثلا الجمل اللي شفناهم في الاول رجعنا الى ان امي، الى في ان امي، ودائما المعنى د لا فراز ما كيتبدلش. ملي كنكونوا كنهضروا اذا قلنا شي واحد عنده لديه منزل، الى اون ميزون، الى في اون ميزون.
اوكي، ما كيتبدلش المعنى. الى دو طون، اون ا دو طون، شني كترجع افيك ملي كنهضروا على الغائب لاحظتوا ان كنا بدلنا ب افي اي تي، سيتادير دائما لو troisième personne. اوكي، alors on a vu de temps, cela a de l'importance, cela avait de l'importance. اوكي، alors دائما المعنى الجمله ما كيتبدلش، et ainsi de suite. ممكن متفقين؟ alors دابا غندوزو الحاجه الثانيه. alors كاين اس هو توجور لو فيرب افوار، مي في هذا لوكا هذا كنهضروا على المخاطب، يعني الانسان اللي كنهضروا معاه هو لو دوزيام بيرسون دو سينغولي. سيتادير ملي كنكونوا كنهضروا مع شي واحد ما خصناش نستعملوا الوغ بوحديتها كنستعملوها مع الغائب، اس كنستعملوها مع المخاطب، شي شخص كنهضروا معاه كنوجهوا له الخطاب ديالنا. صافي، الوغ باللي عاد تقراو هذا الفيديو فيما عاد تشوفوا شي جمله بالفرنسيه اوتوماتيكمون عاد عرفوا علاش عملوا اس، علاش عملوا كاين كيوقع لنا الالتباس علاش كتبوا علاش كتبوا اس انسي دو سويت. ان شاء الله ملي تسالوا هذا الفيديو غتبقاو تعرفوا شنو الفرق بيناتهم. الوغ في اس لي زيكزامبل اللي عندنا تو يا ان امي، لديك صديق، اذا انا كنهضر مع شي واحد اون فاس ديالي، كنهضر مع شي واحد مع المخاطب. تو يا دو طون، لديك وقت. tu as de l'importance، لديك أهمية. as-tu pris des médicaments، دائما قلنا يعني كيوقع الكونفيرسيون ملي كيكون التساؤل. as-tu pris des médicaments، هل تناولت الدواء الخاص بك. as-tu pris la leçon، هل فهمت الدرس، هل فهمت، يعني أنا دائما المخاطب. ودائما فضل فاس حتى هو كنقدروا نغومبلاسيوه بافي اي اس، سيتادير لو فيرب افوار ياك في لامبارفي دائما في لو دوزيام بيرسون. اوكي، alors tu as un ami كيرجع tu avais un ami. tu as du temps، tu avais du temps. alors les deux sens، سواء استعملتي اس ou bien استعملتي افي اي اس، الجمله كيبقى عندها نفس المعنى. ابري في لي لوسون ليماجين لي كونجيغيزون غنعرفوا فوقاش من الاحسن نستعملوا اس وفوقاش نقدروا نستعملوا اي اس. صافي، في لا بارتي الثالثه هي افيك ابوستروف. اوكي، الوغ شنو المعنى ديالها؟ كتسمى بريبوزيسيون، هو باللغه العربيه نقدروا نقولوها حرف جر. سي ان بيتي مون كي انديك لو ليو، لابارتونونس، لو طون اكسيتيرا. هي كلمه صغيره تشير الى المكان او العضويه والوقت وما الى ذلك. اوكي، هذه دائما كنجي نستعمل ديالها. الوغ قلنا سوا لامبورطونس، ياك تبعوا معايا، سوا لامبورطونس، سوا لو ليو، سوا لو طون. اوكي، سيتادير كنقدروا نستعملوا سي تا موا، شي حاجه ديالي، سي تا موا، سي تا مون فرير، اس افو، سي تاكي. اوكي، يعني لابارتونونس شي حاجه كتنتمي لشي حاجه ديالي كنستعملوا اوكي لابارتونونس. الوغ او بيان نقدروا كنستعملوها في لي ليو. il arrive à Paris، ils vont à la mer، il arrive à Paris يعني c'est-à-dire عاد الى باريس. ils vont à la mer، ذهبوا. اوكي، à Lille il fait froid، à Lille il fait froid يعني في ليل كاين هناك برد يعني برد. à l'extérieur ou l'intérieur يعني بالداخل او بالخارج، كامل كنعينوا لليو. بالنسبه للطون كنستعملوها دائما il arrive à l'heure، يعني ما نستعملوش le verbe avoir mais نستعملو avec apostrophe. alors il part à 7 heures، il arrive à l'heure هو جاء في الوقت. il part à 7 heures يعني غادر في 7. on arrive à temps، هذه الجمله هذه شنو يعني؟ جئنا في الوقت المناسب. à temps à quelle heure هي كم الساعه. alors فهاد الابوستروف هذا ماشي لو فيرب avoir. alors ما نقدروش نغومبلاسيوه ني par AVAIS ني par AVAIT. اوكي، هذا ما كيتغومبلاصاش. alors دائما تفكروا ان ابوستروف كنستعملوه في لابارتونونس، في لو ليو او لو طون. فوقاش كنستعملوا او بيان اس ملي كنهضروا على الغائب او لا المخاطب. صافي، alors الرابعه الحاجه اللي باقا لنا هي avec AH. avec AH هي l'interjection، c'est pour exprimer l'étonnement، la surprise، le rire et l'insistance. نورمالمون هذه كتستعمل في التعبير عن الدهشه والمفاجاه والضحك اكسيتيرا. اوكي، هذه حتى هي كنشوفوها، هذه نقدروا نشوفوها في يعني في الكومونيكاسيون، كنشوفوها بعض الحوارات يعني اللي كيكونوا دوريجين الفرنسيه، النصوص الفرنسيه كنشوفوها بالجرايد اكسيتيرا.
الوغ غنشوفو دابا لي زيكزومبل ديال اش. الوغ اش فاسيل ياك، يعني التعبير عن الدهشة، الفرح، الضحك اكسيتيرا. لو كنجبروها في ابون او دوسمون، مثلا في لو غيغ نورمالمون هاد كنستعملوها كنجبروها في النصوص الفرنسية لي بيغ ليتيراتور فرونسيز. دونك كنستعملو نورمالمون للتعبير عن الدهشة، وبيان مثلا كنقولو بالفرنسي ابون، ا دوسمون، وي. اوكي. الوغ هادي ما عندها حتى شي علاقه مع لو فيرب افواغ. طبعا ميمكنش نعوضوها ني بافي ني بافي، واش سوا افيك اس او بيان افيك تي. الوغ هادي ما عندها حتى شي علاقه بلو فيرب افواغ. الوغ بور الريزومي، الشيء اللي شفنا في هذا لو كور هذا شيء مهم جدا. الوغ دائما في الكتابات ديالنا، وبيان في التصحيح مع وليداتنا، وبيان في التمارين، دائما كنجبروا مشاكل في هذا الشيء هذا. سواء ملي كنقولوا خصنا نعملوا عاديه كنعملوا ابوستروف، ملي كنعملوا عاديه كنعملوا اس اكسيتيرا. اوكي. الوغ بور الريزومي يعني الخلاصه هذا الشيء اللي شفنا. الوغ هي لو فيرب افواغ لو تروازيام بيرسون دو سينغولي، حينما نتحدث عن الغائب، يعني شي واحد كنهضروا عليه. اوكي. كنهضروا على بغينا نستعملوا فيرب افواغ كنستعملوا وحديتها. اس فوقاش كنستعملوها للمخاطب، دائما اس كتعني المخاطب اس. الوغ لو فيرب افواغ او دوزيام بيرسون دو سينغولي سيتادير اس، يعني المخاطب كنهضروا، يعني نهضروا مع شي واحد اون فاس ديالنا. اوكي. بالنسبه لابوستروف سي اون بروبوزيسيون، قلنا هي نقدروا نقولوا بالعربيه حرف جر، وهي كلمة صغيرة تشير إلى المكان والعضوية والوقت وإما إلى ذلك، كما عطينا لي زيكزومبل ديالها. أوكي. جابيت à طونجي، جابيت à كازا، ou bien j'habite à Ouarzazate. Ok. Alors AH c'est pour exprimer l'étonnement, la surprise, le rire et l'insistance. يعني كنستعملو في التعبير عن الدهشة والمفاجأة والضحك والإصرار. صافي. الوغ الخلاصة شفنا 4 الحاجات شنو الفرق بيناتهم اللي مهمين. ميمكنش تكتب شي جملة بالفرنسية وما تستعملش واحدة من هادو. الوغ هادو حاولوا اللي شاف الفيديو يعاودوا المرة الأولى والمرة الثانية انسي دي سويت باش منبقاوش ان شاء الله تطيحوا في هاد الغلط. وطبعا كنشكركم، كنتمنى ان يكون الفيديو والكور من الاعجاب ديالكم. نحاولوا كنتمنى ان نكون وصلنا بواحد البساطه ياك. وطبعا اذا كنتي كتعاني من مشاكل مع اللغه الفرنسيه، سواء في التعبير، سواء عندك اللغه الفرنسيه وما كتقدرش الجرأه انك تهضر، وبيان ما كتقدرش انك مثلا انت عندك لاباز وما بحق ما دائما ديك الخوف انني نقدر نخطا في الجرامير في القواعد، وبيان نقدر نصلح لوليداتي ملي يمشيو للمدرسه يجبروا انا كنغلط اكسيتيرا. الوغ عندنا سلاسل متميزه بهذه الطريقه هذه ديك كنعطيكم يعني كنعطيكم اللب د القاعده بواحد الطريقه سهله بلي زيكزامبل اكسيتيرا ياك. اذا كنت كتعاني من مشاكل مع اللغه الفرنسيه، ودائما كنوجهوا هذا الخطاب هذا لاي واحد، سواء اللي قرا الفرنسيه وديجا بدات كتنسى الاول ما شبراش مزيان، وسواء اللي عنده لا باز يعني كيقدر يفهمها بلا ما كيقدرش يكومونيكي بها، وبيان كيقدر اللي يفهم الحق ما كيقدرش يكتب بها. يعني كما كان الكا ديالك ياك راسلنا عبر الواتساب. كاين مزيد من السلاسل التعليميه، يعني عندنا السلاسل مقسمه على حسب الفئات، للفهم، الكوميونيكاسيون، يعني التواصل. عندنا الفرنسي اذا كنت كتسافر، فرنسي الحياه كيقولوا لا، اذا يعني اذا كتمشي للمطاعم اكسيتيرا. كل فئه وكل احتياج ديالنا عندنا السلاسل ديالهم اللي مختصه فيهم. الوغ اذا كان عندكم اي التباس ولا اي بوزوان او اي حاجه او اي مشكل مع اللغه الفرنسيه، راسلونا في هذا الرقم هذا باش حنايا يعني كاين الاخص يعني كاين لي سبيسياليست ديالنا باش نصيفطوا لكم السلاسل اللي نتوما باغينها واللي تابعه المستوى ديالكم. وشكرا.